مين الشرير؟ طولوا بالكم علي. يا يا جماعة أنا أصلاً عصبي تعبانة. يلا مدي إيدك نادين، بلشي. لك لحظة لحظة، ما بعرف شو عم شوف. يا لوين بدي أقرب؟ أنا مش عم بعرف شيء. يا عطرة يا عطرة، شو هيدي؟ please هي شو هي؟ لا هيدا مش عظم يا عطرة. هيدا مين؟ لحظة sorry الكرش، بس لحظة لا أعرف الكرش. ايه يا الله عرفتك، خلص عرفتك، المهضوم أهضم واحد. merci merci، قالت أهضم واحد، عرفت. داريس تفضل على الاستديو. ميرسي، عرفت أهضم واحد. لا هيدا مين هيدا الشيء؟ لحظة يا هضم. okay كروش. لحظة لحظة لحظة، wait wait wait، كيف بدي أعرف هلا الفرق بالوزن؟ دقيقة. مش جوزيف، لحظة مش جوزيف، مش جوزيف الثاني، لحظة. please please اسمك please please. صلاح. صلاح. خلص عرفت، خلص عرفت. سلام أو جوزيف؟ no مش جوزيف. سلام؟ يا سلام. سلام زعتري صح. الو. my God my God. بعدهم معمولين من جديد. احسن. سنو وايت عرفتي. لحظة، لا أنت مش منهم. أنت مش منهم. علي علي صوتك أكثر نادين تنسمع. لا لا مش من لحظة please، شو؟ عم زكزك لا أعرف. لا أنت مش منهم. مش منهم صح، هيدا فيليب اللي بعده. ورد. okay في حدا ناعم finally. لحظة دقيقة. رولا صح؟ دولي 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 صح. بدي اذكر لكل المشاهدين نادين قاعدة ب dark room كلها سودا ما بتشوف شيء، بس الكاميرات ال infrared عم بيقدروا ينقلوا لنا هيدي الصورة وهي قاعدة بالعتمة وما في شيء مبين عليها. حدا لا في حدا ناعم ثاني. okay دقيقة، وين وجهي؟ شو عاملة بحالي؟ مش قادرة كل هدول، مش قادرة طلع شعراتك بايدي. مين هيدي؟ حدا ناعم، لحظة، شعرها منى صليبة. منى صليبة صح. بعد عندك شخصين. okay نادين بعد عندك شخصين. okay okay هاي رولا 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 رولا، عرفتك من ضحكتك رولا. رولا كعدة صح، بعد عندك شخص. عرفتكم. let's go. oh my God شو عملتوا فيي؟ برافو نادين، well done well done well done نادين. خبرينا كيف كانت التجربة؟ How was it? ضربت بس ما عرفت كيف كانت؟ كثير حلوة بتسلي.